الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي انا غايب وانت موجود. يا ربي، يا ربي اكشف هذا المجرم الخطير، يا ربي اكشف هذا المجرم الخطير، يا ربي اكشف هذا المجرم الخطير. يا ربي شكون باش يعوضنا؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه على الشجرة هذه. يا ربي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 300 زيتونة هذه تقصي منها 76 زيتونة، 76 زيتونة مقصوصة. يندراش باش نعملوا؟ أنا نوجه الدعاء للدولة، نوجه الدعاء للأمن، لوزارة الداخلية، الحرس المنطقة. أنا ما عنديش حتى شك في النزاهة نتاعهم، لكن اعطونا حل باش نعملوا. عندي 300 زيتونة تقصت منها 76 زيتونة، ويعني بعد التعب وبعد الشقاء وبعد السقيان وبعد التراكتور والخدامة، شنو باش نعملوا؟ اعطونا حل يا سيدي، شنو نعملوا؟ والمنطقة كل المنطقة هذه نتاع بير الحلو فيها برشا عباد يقصوا في الزيتون، شنو نعملوا؟ أنا نوجه نداية للسلطة الأمنية ومركز الحرس والوكيل الجمهورية وللولاية، أعطونا حل باش نعملوا. واحد يخدم على روحه، يخدم على صغاره، مش باش يتلهى باش يقعد هنا، فهمتني، عص 24 ساعة. أعطونا باش نعملوا، هذا خراب ودمار وهلكوا الزيتون هكا، شنو باش نعملوا؟ شنو اعطونا الحل باش نعملوا؟ أول مرة معناها في المنطقة كاملة هذه، المنطقة نتاع بير الحلو فيها القصان نتاع الزيتون هذا، ما لقيناش حتى حل لتو. أو في سنيتي، نتكلم على سنيتي وعلى سواني أخرين، سنيتي بالذات تقصي أول مرة أنا قتلني 76 روح. قتلنا حل الموضوع هذايا، مشيش واحد يسلم في خدمته صغار ويقعد يعس هنا 24 ساعة. هذا مجرم خطير، مجرم خطير، مجرم خطير. هذا 76 زيتونة يعني 76 روح، أنا خاسر عليها ونزيد 24 ساعة وننتج فيها ونصلح فيها وهو يجي يقصها. يا دولة، يا أمن، يا وزارة الداخلية، شوفوا لنا حل المجرم هذا، مجرم خطير، هذا مجرم خطير، هذا كما قص الزيتون يقص أرواح. شوفوا لنا خويا حل، اعطونا حل، شنو نعملوا؟ شنو المشكل؟ شنو كيفاش الحل هذا يا خويا؟ شوفوا لنا حل. الدولة نتاعنا لازم تحمينا، لازم تحمي الشجر المباركة، لازم تحمي الزيتونة، لازم تحمي الفلاح. شنو باش نعملوا؟ ولا نهزوا دين الناس الكل وخلي تمشي الدنيا الكل تخرب، خلي الناس كلها تقص وتحرق. والمنطقة نتاع بير الحلو هذه كلها فيها قصان زيتون، مش انا وحدي راهو، انا نتكلم على المجموعة ككامل ككل، نتكلم على المجموعة ككل. شكون باش يعوضنا نحن؟ علاش هكا يا رسول الله؟ ليه؟